الآن أنا عندي كان أجهزة بحوالي تقريبا يعني تقدر بحوالي 25 مليون دولار. في منهم استوديو خلص ما استخدمته ساعة لما ركبته، كان لي أهداف، بعدين شفت أنت الشباب صار يطلبوا بدهم وثائق، فاضطريت أنه أبعتهم على تركيا. وعندي 46 ألف ساعة تصوير. بعت للوزير الإعلام السوري، ما هيك أنتم تابعين وزارة الإعلام السوري مو هيك؟ طبعا. بعت له كتابين انه يا اخي الاجهزة هاي جاهزة وحرام 46 ساعة، هذا طيب ماذا الارشيف الوطني. المشكلة انه ما طلع، ما عنده لسان يحكي معه او يبعث لي شيء، لم يوافق ولم يبعث ولا يهتم. لما دخلت على التلفزيون انا توقعت يكون عندكم اجهزة بتاخذ العقل، لقيت انه كرسي ما عندكم شيء، شو هذا الخراب؟ طيب هلا يعني يعني هيك يعني هيك لا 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 طبعا طبعا هي هيك. طيب المفروض يا يعني صديقي ما هذه دولة إذا رجل أعمال على راسي، إذا وجاءك رجل أعمال تبرع لك في ربما لك غاية، ربما لك شو غاية. بدي غاية يعني شو بدي اخذ مثلا؟ يعني شو بدي اخذ؟ بدي اخذ محله مثلا؟ انا ساضع نفسي، انا ساضع نفسي الان. توقفت اورينت في عام 2023، الاجهزة موجودة وانا اريد ان ارسلها. يا اخي شو هاي الغاية؟ طيب نعم.